مع اليوم نقوزكم واحد الطريق سريه. خي محمد الله يعاون. هاتيني هادي طريق سريه، كاين اللي كيعرفو كاين اللي ما كيعرفهاش. يا نسينا عبي ديالي، خرج عبي ديالي في هاد الباركي هذا، تباركي الطونوبيل ديالك كتخرج نيشان في السوق باب النوادر، كتقاطع مع راسك. انا نوري لكم الداخل، الناس اللي عندهم الطونوبيلات خصهم يجيو يساخروا السوق باب النوادر عبي ديالي، وما جواسي فين يباركي الطونوبيل ديالو. هاتينا عمي ديالي، اجي باركي الطونوبيل ديالك، الامن والامان. هاتينا عمي ديالي، دخل بحالك نص السوق والسخره عمي ديالي. هاتي ها هو باطنا، راه هو حبس باب نوادر عمي ديالي. هاتينا عمي ديالي، ها فين غنخرجوا، ها الدخلة فين مع التاكسيات الصوم ناسي. هاتينا خاي، هاتينا عمي ديالي، ها هو الحبس باب نوادر. هاتينا عمي ديالي، ها هو الطلعة هنا، اذا طلعتي من هنا ما تباسي فيه تباركي الطونوبيل. ها هو الحبس باب نوادر، هاد التاكسيات الصومال عطلع من هنا مع قيصرية الاندلس، غتدخل بحالك هيدايا، وراه هو باركي، تدخل بحالك الشاقة وسالبوا هادي.